مشهد عبثي وسلوك مختل لمجموعة من المراهقين بعد صلاة العيد بمنطقة النزهة بمصر الجديدة، والمصليين خارجين من المسجد وبيحتفلوا بقدوم عيد الفطر المبارك. وقف مجموعة من المراهقين في بلكونة بيتهم وفضلوا يرموا أكياس مليانة مية على الناس وهي خارجة من الصلاة. الأكياس نازلة من ارتفاع عالي جدا، خبط في بعض المصليين، وفي واحدة ست جت الكيس في دماغها وكان ممكن تصاب إصابة بالغة. ووقف واحد من المراهقين يعمل إشارات خارجة بإيديه للمصليين وهم خارجين من المسجد. مشهد عبثي غير أخلاقي دخيل على مجتمعنا، غير مقبول شكلا وموضوعا. الفيديو كان متسجل ليهم وهم بيعملوا التصرف المشين ده، وبالفعل اتقدم العديد من البلاغات فيهم، واتحركت وزارة الداخلية كعادتها وقدرت انها تقبض على اللي عملوا التصرف ده، وتم اتخاذ الاجراءات القانونية تجاههم. وبشكر وزارة الداخلية جدا لسرعة تحركها ضد اي مخالف بيعمل اجراء غير قانوني تجاه الناس الابرياء في الشارع. واثناء ما نزل الفيديو على السوشيال ميديا، للأسف الشديد في بعض المتطرفين اللي عندهم شذوذ فكري قالوا ان الشباب المراهق ده مسيحيين. لا فوقوا، المسيحيين اخلاقهم طيبة جدا، المسيحيين هم الاصل الطيب للبلد دي. كل عام ومصر وشعبها بخير، وطن واحد يسع كل الجميع، كل واحد يعيش عقيدته بينه وبين ربنا، ديانته بينه وبين ربنا. أما القانون فيطبق على الكل سواسية في الشارع المصري، لدولة تحترم الاختلاف والتعدد ودولة تحترم المواطنة. تحيا مصر العظمى بأهلها الطيبين.